سياسة رياضية في الحكومات الكل متعاقبه من عهد بورقيبة الى ما عندهم حتى فكرة على الرياضه. بالنسبة لهم الرياضة تسليه، الرياضة ما عندهاش قيمه. شوف الميزانية الرياضة والثقافة تلقاهم اقل ميزانيه. ورغم هذا عملنا الملاعب. انا بديت بقبل ما ثماش ولا ملعب، عندهم ملعب قديم عنده درة قديم، عملنا 4 و5 ملاعب. عملنا ملعب التونسي، حمام الانف عاودناه، الكرم عاودناه، صفاقس عاودناه، مستير عاودناه، في عامين راهو، بخلاف الملاعب اللي في الجهات المعتمديات. عملنا تقريبا 37 ملعب، لكن لازم وقت.